قبل يوم الختام يعني عموما اخترنا لحضراتكم مجموعة من تصريحات رئيس عبد الفتاح السيسي، تصريحات مهمة الحقيقة تتعلق بالشأن الاقتصادي والشأن السياسي الخارجي تحديدا. مفيش فصل طبعا بين ما هو خارجي وما هو داخلي، الخارجي بينعكس على الداخل، ومن هنا يمكن هنفهم أكتر أهمية التصريحات اللي اللي أدلى بيها رئيس الجمهورية. أول نقطة هي المتعلقة بالجانب الاقتصادي، وتحديدا بنقطة الإصلاح الاقتصادي والدعم. في التصريح أو الكلمة اللي هنسمعها دلوقتي الرئيس السيسي بيتحدث عن الماضي، عن مسلسل الدعم، متى بدأ، إزاي فشل وليه فشل، ويعني ازاي وصلنا للمرحله اللي احنا فيها. خلونا في البدايه نسمع جزء من كلمه الرئيس السيسي عن هذا الموضوع. كان بيتحدث عن الاصلاح الاقتصادي في مصر، وقال انه بدأ عام 77 ولم يكتمل، وقال انه بالنسبه للحاضر ميعادنا 2020 لنعلن ما تم انجازه بالفعل. نستمع لهذا الجزء من كلام الرئيس. ومن 77 للنهارده اتعملت محاولات للإصلاح، ولكن ما كانتش إجراءات بالمستوى اللي احنا عملناه في نوفمبر 16 وماشيين فيها لسه. يعني لسه احنا مكملين. أنا بقول لكم ولا 10% من هذا الإجراء كان ممكن أبدا يمرر إلا إذا كان المصريين يقبلوه ويتحملوا. مفيش مصري ومصرية خرجوا رفضا للقرار رغم معاناتهم منه، وده أمر مش يعني مقدر من جانبنا. طبعا أنا يعني بتألم والله لكل مصري ظروفه صعبة، وإن هو يعني محوج يعني، وبنحاول نخفف بإجراءات حماية اجتماعية ما أمكن، ولكن النجاح لمصر في المستقبل مش لي أنا، مش بي أنا، لا بالمصريين. على قد ما هيصمدوا ويصبروا ويعملوا على قد ما النجاح هيكون. لان انا في النهايه كمسؤول لو لقيت الناس مش هتتقبل الاجراء او ترفضه هعمل ايه؟ مش هعمل. لان هو طب ما انا هعمله يحصل صدام ليه؟ فلو كان التقدير ان هو هيترتب عليه صدام يبقى قرار مش. لكن احنا راهنا على وعي المصريين. لكن خليني اقول لك يا محمد منك من تونس، نحن عملنا اجراءات في خلال ال5 سنين اللي فاتوا دول انا بعتبرهم بفضل الله سبحانه وتعالى يعني اعمال غير مسبوقه في كافه المجالات. يكفي اقول لك ان احنا خلصنا بنيه اساسيه متطوره لدوله بمساحه وعمق وعدد سكان مصر. وانا مش مبالغ، بقول بنيه اساسيه متطوره مش بنيه اساسيه، بنيه اساسيه متطوره. واحنا ميعادنا مع المصريين في 30/6/20 عشان نقول لهم تعالوا استلموا شوفوا احنا الدوله بيكم يا مصريين عملت ايه. ده انا بتكلم في بنيه اساسيه، لكن في مشروعات اخرى كثيره جدا بيتم تنفيذها لتغيير الواقع الصعب اللي احنا فيه. لكن هل ده لوحده او هل ده بس هيبقى كفايه؟ لا. ليه؟ لان احنا زي ما قلت كده 100 مليون، وده عدد مش بسيط، واحنا بنزيد في سوق العمل تقريبا يعني بين ال 800 والمليون، 800,000 والمليون كل سنه. وانتم كناس مدركين فرصه العمل الحقيقيه تتكلف كام؟ قولوا لي مين يقدر يدبر اموال لعمل فرصه عمل لمليون انسان كل سنه.